إذا أنت من العالم اللي بتحصل على السوشيال في حال عملت ناchtdienst أو اشتغلت يوم الأحد أو اشتغلت بالعطلة الرسمية، وعم يصير معك الحالة التالية إنه عم يتزامنوا كلياتهم بوقت واحد وما عم تعرف كيف بتحسبها، خليك هذا الفيديو لإلك، خليك لآخر الفيديو في مثال توضيحي رح نعرف فيه كيف بنجمع أو كيف بنحسب السوشيال. النقطة الأولى تراكم البدلات، يعني السوشيال عم تجمع بعضها بعض، وهذا الحال بيكون لما أنت عم تعمل نخت شيشت وبكره هو يوم عطلة رسمية، فبهالحالة أنت رح تحصل على النقطة تسوشلا على البدل الإضافي لليلي، رح تحصل كمان على البدل الإضافي ليوم الإجازة، هدول الاثنين بيتم جمعهم مع بعضهم. والنقطة الثانية هي طريقة حساب التسوشلاج. فلنفرض أنت عم تشتغل ساعتك 20 يورو، عندك النقد تسوشلاج 25%، فأنت رح تحصل على 5 يورو إضافية، وعندك مثلا الفياتاك تسوشلاج واللي هو 100%، فأنت رح تحصل على 20 يورو إضافية. وبهي الحالة بتكون ساعتك بالليل واليوم الثاني بيكون إجازة 45 يورو بدل ال 20 يورو المتعارف عليها. وهلا بنجي للنقطة الثالثة والنقطة الأهم، شو وضع الضرائب؟ شو وضع الإضافي والضرائب؟ رح أقول لك أنا بهذا الفيديو إنه بالنسبة للإضافي، فالإضافي الليلي ولا الإضافي ليوم الأحد ولا الإضافي بالعطلة الرسمية بيكون بأغلب الأحيان معفى من الضرائب، ولكن ضمن شروط معينة، واللي هي بدل العمل الليلي لحد ال 25% بين الساعة 8 المساء و 6 الصبح ما عليه ضرائب. بدل يوم الأحد أو التسوشليج اللي بتحصل عليها يوم الأحد لحدود ال 50% ما عليها ضرائب. وبالنسبة لبدل العطلة الرسمية لحدود ال 125% أو لل 150% بيكون كمان معفى من الضرائب. وبيجي سؤال كمان، إذا تزامنوا النقد شيشت وفياتاك فهم بهي الحالة بيتجمعوا مع بعضهم. والنقطة الرابعة هي نقطة كتير مهمة، لأنه هذا الشيء بيتعلق بالتعريف فتخاك اللي عم تشتغل على أساسه الشركة اللي أنت موظف فيها، لأنه شغلة التعريف فتراك إنه يحدد هدول القصص بيكونوا مذكورين بالتفصيل. فرجاء هلا بيتم طرح علي كتير أسئلة بهذا الموضوع، أنا بدون ما أشوف عقد العمل تبعك وما أعرف الشركة تبعك بأي مجال عم تشتغل وشو التعريف فتراك اللي عم يشتغلوا عليه عندك بالشركة، ما بحسن جاوبك بدون ما أعرف هي المعلومات. طيب المثال اللي رح ناخده، موظف عم يشتغل ليلة السبت، يوم السبت ليلة الأحد، عم يشتغل من الساعة 22 من الساعة 10 بالليل للساعة 2 بالليل، فبهي الحالة هي هو اشتغل رح يطلع له تسوشلاج ليلي ورح يطلع له التسوشلاج بالنسبة ليوم الأحد. ولنفرض إنه ساعته 20 يورو، فإذا كان التسوشلاج الليلي 25% فهو رح يطلع له 5 يورو من ال 20، يعني 5 يورو تضاف على ال 20 يورو. أما بالنسبة للتسوشلاج تبع يوم الأحد فهو 50%، وال 50% من ال 20 يورو هن 10 يورو، فرح يطلع له على كل ساعة اشتغلها بالوقت من الساعة 10 بالليل للساعة 2 بالليل 10 يورو إضافية. وبهي الحالة هي بيكون الموظف حصل على تسوشلاج لكل ساعة 15 يورو، وأجار الساعة هو نفسه 20 يورو، يعني صارت ساعته 35 يورو. وبالنهاية مثل ما حكينا، لما بيتزامنوا عندك كذا تسوشلاج ورا بعضهم بيتم جمعهم، وحسب التعريف فتراك اللي عم تشتغل فيه الشركة بيتم دفعها لإلك، وبتضل شتويا فخاي طول ما هي ضمن الحدود المعينة بالتعريف فتراك. هذا كان الفيديو لليوم، بتمنى تكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، خلي إشارة الزائد بيناتنا تختفي. فاصل الفيديو، شارك الفيديو، وتحياتي.